accessoires هادو هنايا زوينين، اثمنه مناسبه. احنا دابا في الساحه ديال شفشاون، هي هذه الساحة كلها. شو انا غنديكم من القصبة تشوفوها. هكذاك، هاي القصبة هي هذه، هي هنا restaurant كازا علاء الدين، هاي الفوق هنا. ساحة زوينة هنا صراحه. هذه اللي كانت في ال confinement، عقلتو؟ كانت في ال confinement خاويه، حتى واحد ما كيدور. بس بحال هكا. عشران، حنا جينا هنايا باغي نلبسوا هاد اللبسه، قالت لك ديال حسين الصافيه، ديال حسين الصافية سكريا، هو لبسوه اللعيبة ديالو. خاصنا نتبادلوا. الا كاين عواد. ها هي هذيك. ما عندكش المساكين. ها هي. صافي، ماشي مشكل. ها هو حسين الصافية هو هذا. حنا دابا نضربوا التصويره، هذه هي التصويره اللي غتكون في ال miniature ان شاء الله، هي هذه ان شاء الله غتكون في ال miniature. الدريات تا هما خواتاتي، هادشي اللي لبسوا، ها هما لبسوا هادي. واذا مسكينه ما لبسات والو، اش اجل واذا ما لبسات والو، ما بغاش تلبس الويده معاه. ها هما، اجي اجي دابا. امين، اجي نجمعوا بربعه ستة من الهيه، نديرهم هما الوسط. هذه اللي غتكون في ال miniature ان شاء الله. زيد، ها هي صورة ال miniature. لا لا، هكا ها هي. هي هذه صافي، ناخذوها في ال miniature. هذا الشيء اللي كاين. جات واحد l'ambulance هنايا، شي واحد كان سخف ولا ما عرفت شنو هو. هنا اجواء زوينة الصراحة هنايا. حسين والصافي، لا خوا خليه. ايوا كتبان زكريا، كيبان زكريا، كيبان بحال عبيده الرمه صراحه. صوره، يا الويدات تصور فيها. مرحبا، تبارك الله عليك خويا، الله يعزك. يعني تلاقينا معاه هنا. لا الواد الصراحة شي حاجة زوينه. الله يحفظك خويا. خويا العزيز، هذا 10 ديال عرفتي شحال، عرفتي؟ وراه قلتي لا. هو يجي عندي. لا، راه قلت لك قلت لي راه هو. شكون هو هذا؟ حيت من دار، عرفتي شنو هو؟ شنو نقول لك، راه جاي شي شحال من عام، هو جاي شي 10 سنين، عرفتي شنو هي ملي كنا كنديروا الخرجات. مرحبا بكم، غنكونوا كاملين هادو العائله، الناس ديال فرنسا جبناهم معانا تا هما. مرحبا مرحبا بك. ها هما. كي جاكم الاجواء دابا هنا؟ هذا ادم، هذا هو الكويري ديالنا الصغير اللي غيطلع لينا. مرحبا بكم. الله مرحبا. يحفظك. العشران، حنا دابا في سجن، دابا السجن البرتغالي هذا تاريخي دابا. ومن الزهر ديالنا الزوين هي جينا لقينا حنايا هاد القصبة هذه free اليوم، حيت jour férié، كاين واحد المناسبة ديال عيد الشباب، دخلنا فابور الحمد لله. حنا دابا في هذا السجن هذا، بغينا نوريوه لكم. هنا فين كانوا الناس شادين، هنا المساجين فين كانوا. هنا هانتوما اللي كتشوفوا، هادو هما هادو كانوا كيديروا في اليدين بحال هكا هكا، كانت كيدار كتشدو كتشدو الرجلين تا هما تحت، على كلشي اللي كانوا كيشدو الناس. هادو هما الاغلال اللي كانوا كنقولوا حنايا les menottes، هما اللي كانوا هنايا كانوا كيشدو اليدين ياك، وهنايا كيتشدو الرجلين، هنا كيشدو الرجلين كيحبسوا فيها. كيف كتشوفوا هاد البلاصة هادي غير في الاول هادي، راه الباب هذا هنا، هاد الباب راه يمكن كيدير شي بلاصة اخرى عاوتاني، حيت بانت لي هاد البلاصة هادي صغيرة كسجن هنايا راه صغيرة. وهانتوما كي كتشوفوا هنايا راه باقيين، ها كل واحدين كيريحوا هنا، خليوهم هنايا، ها هادو كيشدو. كاين هنا، كاين بلاصة عاوتاني هنايا، هانتوما كيف كتشوفوا كاين بلاصة هنا، كاين بلاصة هنا عاوتاني. وهاد الناس هادو اللي كتشوفوا راه قاصح، شوف راه شاد لي في الحيط ما كاينش. صافي، هادشي اللي كاين هنايا. شوفوا هاد الكرات هادو راه داروهم هادو، وشوفوا هاد ال plafond هذا كي داير، شوف ال plafond، شوف الحجر كيفاش داير ليه، كيف راسو داير كيفاش. هادشي اللي كاين. غنمشيو دابا غندورو في القصبة كلها وغنوريوها لكم ان شاء الله كلها، وخليكم معنا حتى الاخر ديال الفيديو ان شاء الله. perroquets هادو هنايا. معايا خويا محمد علي. محمد علي، مرحبا. ها هو اي واحد جيتو هنا كاين عنده les prix زوينين. راس والعين. ومعامله احسن من les prix عاوتاني، هذه هي الزوينه. مرحبا بك في كازا. الله يرحم الله يجزاك، مرحبا. الناس كازا. الله يحفظك ليه. الله يرحم الوالدين. ها هما العشران، دابا غادي نمشيو، غادي نطلعوا لراس الماء. مرحبا بكم. الله يحفظك ليا. سمحوا. العز خويا الزين. غنمشيو دابا، غادي نطلعوا لراس الماء ان شاء الله، وغادي نشوفوا تما كاين هنا واحد ال perroquet وقبيح اصاحبي، قبيح. يلا العشران، غنمشيو دابا. عشيركم. غنضرب. شو زكريا غيضرب لي على الله، شو المش غيضرب لي على الله. ضرب لي. خويا حماق ولا 14. واحد، شوف شوف، الله، ايش بغيت لك؟ الله، ايش خويا؟ طلق هذيك القصبه، طلق هذيك القصبه. الله الا وليت كتعرف الضربه. اي اي خويا، لا لا، عطينا شي ملشونه، شي ملحونه خويا. لا لا لا، شي ملحونه خويا. لا لا خويا، المهم المهم، والله خويا هاني هاني، تكمل غنعطيك الزيد. يلا ضرب ضرب، يلا. خاصك واحد الكبه ديال الحناش هنايا تخدم معلم، والله تخدم بال.